السلام عليكم les abonnés تاعنا تاع بلوبلون النخيل، مرحبا بكم. رانا في حلقة جديدة مع النخيل و supermarché النخيل. الله يعطيكم الصحة مع سلعه شابه ما شاء الله دخلتنا اليوم، دوك نوروها لكم ان شاء الله بحول الله. و les thermos ما شاء الله اللي راهم disponibles، راهم toujours disponibles، راه كاين. غدوه ان شاء الله حلي، لا غدوه رانا مبلعين malheureusement، غدوه الجمعة مبلعين. افتحوا لنا في ورقله ان شاء الله، ان شاء الله على هلا. يعطيك الصحة مدام، مرحبا بك، مرحبا بك. ورقله ماهيش بعيدة علينا، راهي هنا، ماهيش بعيدة بزاف. وانتم لكم السلام عليكم، رانا في حلقة جديدة اليوم. دخلوا معانا في سلعه شابه ما شاء الله، دخلوا كيما هاد les thermos، والله غير ما شاء الله دخلنا qualité شابه. دوك نوريهم لكم وحده بوحده، و les couleurs اللي فيهم شابين تانيك ما شاء الله. donc كيما العادة طلعوا لنا ال live le maximum باش نبداو، طلعوا لنا ال live le maximum باش نبداو ان شاء الله مع سلعتنا الجديدة. دخل ثاني كاس شباب بزاف فراو، دخل كاس شباب بزاف ما شاء الله. دوك ندخلوا نروحوا نشوفوه واحد بواحد. donc طلعوا لنا غير ال live الله يخليكم باش نبداو الحلقة تاعنا تاع اليوم. ما غاديش نطول عليكم، ما غاديش نطول عليكم. كاين اللي راه يتفرج الماتش، كاين اللي راه على بالي Coupe d'Afrique، ناس لاهية. donc ما غاديش نطول عليكم، نديرو petit live، live خفيف ظريف كما قلت لك، ونوريكم غير سلعتنا اللي دخلتنا اليوم جديدة. وكاين سلعه ثانية ما شاء الله راهي كاينه ما وريناهاش كاع في live، دوك نوروها لكم ان شاء الله بحول الله. donc فكروا les clients تاعنا و les abonnés تاعنا، المحل متواجد على ال quatrième périphérique وهران Bellergé، رانا غير حدا dépôt l'essence صديقي، ماناش بعاد عليه. sinon اللي يعرف ستاج تاع وهران ثاني ماناش بعد على ستاج تاع وهران. راه كاين localisation في ال GPS، تدخل تكتب بلبلو الناخل يجيبك حتى عندنا. راه كاين فيديو توضيحي ثاني في la page تاعنا تاع بلبلو الناخل زيسال، يدخل فيه ويجيبك حتى عندنا ان شاء الله. مواقيت العمل رانا نحلو من السبت للخميس من 9 ل 9، من السبت للخميس من 9 ل 9 ان شاء الله. ومرحبا بكم جميعا. هي طلعونا غير شوية الله باش نبداو ان شاء الله بحول الله. هي good live، يعطيك الصحة، بارك الله فيك مدام، الله يبارك. مازال ما تبلعوا، مازال انا شوية ونبلعوا ان شاء الله بحول الله، مازال شوية. alors بسم الله نبداو بسم الله على بركة الله بهاد les thermos اللي دخلوا لنا. شوف كي دايرين ما شاء الله، وشوف les couleurs اللي فيهم شابين ما شاء الله. شوف كي دايرين ما شاء الله. هذا ال thermo par exemple، هاد le modèle، شوف la couleur، هذا في ال blanc، كاين في ال blanc cassé ثانيك وكاين في البيج. هادو دخلوا هذا الموديل دخل فيه 3 couleurs، دخل فيه هذا ال beige وال blanc cassé وهذا ال blanc. شباب بزاف، شباب بزاف، شباب بزاف. دوك نوريكم كيفاش، علاش راني نقول شباب بزاف، parce que فيه القرعة rose تاعه ما شاء الله. هذه قرعه rose ما شاء الله، حاجة شابه. ها هذا دوك ندير له bouchon تاعه باش تشوفوا كيف داير من فوق في هذا ال trait doré. شوف شباب الله يبارك، حطه حطه وروعه، حطه وروعه الله يبارك. هذا ينتبع deux pièces، هذا ينتبع deux pièces ما شاء الله. شوف كيفاش داير، هذا deux pièces، هذا جاي بلاستيك، هذا دار les deux pièces. شوف شوف niveau واحد فيهم، ما فيش كبير وصغير، فيهم un litre un litre un litre un litre. هذا دار 437 437000، 437 ما شاء الله. هذا دار 437. شوف les couleurs اللي فيه، كاين هكذا ثاني، هذا شباب بزاف. شوف كيفاش داير من فوق شباب الله يبارك ما شاء الله، حاجة روعه. ها هو تكليكي غير هنا طاك طاك، هذا مكان فيه هذا. عرفتوا باش تسيباري، باش تعرف باش دير la différence، كاين هذا وكاين هذا. تبغي دير هذا قهوة كحلة وهذا حليب، ولا هذا قهوة كحلة وهذا حليب. donc هذا ما شاء الله، هذا دار 437 437000، فيه 3 couleurs، فيه les 3 couleurs. كاين هاد la couleur في البيج في ال blanc cassé وفي ال blanc ما شاء الله. زيد ودخل deuxième modèle، ها هو دار، شوف كيفاش داير ما شاء الله ثاني، هذا روعه. هذا هو فيه هذا ثاني نبدو un litre un litre، ما عدا الشكل يتبدل، ما عدا الشكل يتبدل. وفيه العفسة تاع هذه، هاي تعصر تكب، تعصر تكب ثاني ما شاء الله. فيه هذا فيه 5 couleurs الله يبارك، فيه هذا ال blanc cassé، فيه هذا البيج، فيه ال gris clair، فيه ال gris foncé ما شاء الله، وفيه ال noir. هذا ال noir شباب الله يبارك. حلوا يوم الجمعة مساء، ما نقدروش نحلوا هذا الجمعة، عندنا هذاك النهار واحد repos اللي نريحوا فيه، هذاك هو النهار ان شاء الله. donc هذا في ال noir، شوف كيفاش داير في ال gris foncé، وكاين في ال gris clair، وكاين في ال gris في ال blanc في البيج، وكاين في ال blanc cassé. هذا ثاني ما شاء الله. والقرعه الداخل ثاني toujours قرعه وردية، قرعه rose ما شاء الله. هذه قرعته ثاني ما شاء الله. الله شوية مدام. donc هذه هي، هذه قرعه. واحد خيرت واحد كيما هكا وخليته. ايه مانيش عارف هذا كيما هذا، ماشي نعطيك نوريهم لكم، نعطيك ماشي مشكل. نعطيك واحد، عطيها واحد في ال blanc كيما هذا، عطيها واحد كيما هذا. donc هذا الموديل اللي دخلونا في les thermos، شابين بزاف هادو، شابين شابين الله يبارك ما شاء الله. ورينا les cocottes، دوك نروحو نشوفو les cocottes، غادي نوريهم غير les vareilles. اسمح لي غير كوت، معليش معليش مدام، مرحبا بك. كاين هاد les plateaux شابين ثاني ما شاء الله. شوف كيفاش دايرين، هذا جايين en bois، هذا جاي en bambou، en bambou، وهذه الزجاجة. شوف الله يبارك، فيه هذا في الكبير، فيه في الصغير، وفيه في ال rectangulaire. هذا ثاني الله يبارك ما شاء الله. هذا pour la décoration شابين بزاف. زيد les plateaux راهم disponibles ما شاء الله. شوفوا واش دايرين، راهم كاين même les porte-gâteaux كيما هكذا، هاد les petites corbeilles تانيك ما شاء الله في ال doré. les plateaux راهم disponibles ما شاء الله، راه كاين la variété شباب بزاف، راه كاين les modèles، كاين même هاد les paniers à gâteau تانيك حاجة شابه بزاف. شوف كي دايرين هادي la classe نيشان، روعه اناقة كيما قال لك la classe نيشان الله يبارك. كاين même في الصغير، هاي تباعوا séparément، تبغي تدي ال kit، تبغي تدي كل وحده. même هاد les plateaux تاع 1000 دينار راهم disponibles، هادو راهم disponibles ما شاء الله. ورينا ال service تاع قهوة حليب، قلت لكم ال service اللي راهم disponibles تاع قهوة حليب. نضربوا جريه برك نوروا غير les verres à eau اللي دخلوا لنا اليوم، الصنعة تاعنا اليوم بالجديد، ومن بعد نروحوا للقديم ان شاء الله. وفايده تورينا غير les modèles تاع الكيسان الله يخليك. donc يا درا تدخل الكاس، تدخل الكاس ما شاء الله، حاجة شابه بزاف. دخل هاد le modèle، premier modèle، شوف كيفاش داير الله يبارك. la boîte فيها 6. شحال داير هاد الموديل الاول؟ 78000، 78000، 6 pièces، 78000. كاين هاد le modèle هذا ثاني le prix le même، هذا ثاني 78000، 78000، 6 pièces، 78000 ما شاء الله. شوف كيفاش داير. وكاين même هذا ثاني داير 70، هذا ثاني 78، هذا الثاني دار 78. هي اللي كان يحوس عليه هذا الموديل راهو دخل، اللي كان يحوس عليه راهو دخل ما شاء الله، وراهي كاينه الكمية ما شاء الله. ها هادو هنا les modèles، راهي كاينه الكمية ما شاء الله. هذا دار 78000، 6 pièces، 78000، 6 pièces. زيد دخل même ثاني ها هادو chope 3 pièces شباب بزاف. هذا ال chope 3 pièces الله يبارك ما شاء الله، هو كبير الله يبارك. شوفي les prix تاعه الله يخليك. هذا chope 3 pièces، هذه السلعة رانا عاد حطيناها، دوك يشوفونا les prix تاعها ان شاء الله. donc هذا chope 3 pièces شباب بزاف ثانيك، هذا يستحمل البارد والحامي في زوج، ما يطردق لك ما والو. شحال دار هذا؟ 33000، 33000، 3 pièces، 33000 les 3 pièces الله يبارك ما شاء الله. هذا 33000. زيد دخل ثانيك هذا les modèles، شوف لي هذا ثانيك، هذا ما شاء الله حاجة شابه بزاف. دخل كي داير، شوف كي داير الله يبارك، روعه. شوف نوريه لكم يا هذا الله يبارك ما شاء الله. كاس صغير هذا يجي à thé، هذا يجي à thé شباب بزاف ثانيك. هذا صغير شباب بزاف، هذا يجي verre à thé، حاجة شابه بزاف. ها هذا la boîte فيها 6 pièces. دوك نشوفوا les prix تاعه شحال هذاك، دوك يقولنا le prix تاعها ونشوفوا شحال دار هذا الموديل. تعال شوف لي الداخل وقول لي، دوك نشوفوا هذا le prix تاعه. زيد كاين هذا le modèle ثانيك يا الله يبارك، هذا كبير بزاف هذا ثانيك ما شاء الله، اللي يبغي الحجم الكبير. هذا 2 pièces شحال دار؟ 30000 les 2 pièces، 30000 ما شاء الله. prix شباب بزاف، 30000 les 2 pièces، كبيرة ويستحمل الحمام وما يطردق لك، ما تخاف عليه ان شاء الله. زيد وكاين هذا le modèle، عطيني le modèle، عطيني الكاس. voilà كاين هذا الموديل ثاني كتدخل، هذا ثاني عاود ولا هذا la boîte ثاني فيها 6 pièces، شحال دار؟ 60 صح، هذا دار 60000، 60000 ما شاء الله، 60000 les 6 pièces، هذا 60000 les 6 pièces. هذا الموديل دار شو شحال ال prix تاعه؟ والله لا شباب ال prix تاعه ما شاء الله، 6 pièces ب 32000، 32000 الله يبارك ما شاء الله، حاجة شابه بزاف. يجي كان verre à thé شباب بزاف، هذا شباب بزاف دار 32000، 32000. هذا 6 pièces 32000، راهي كاينه الكمية ما شاء الله. donc مرحبا بكم جميعا عند النخيل بلبلون النخيل، وراهي كاينه سلعه ما شاء الله كيما الكيسان اللي كانوا تحوسوا عليهم راهم دخلوا. كيما هذا شباب بزاف دار 78 78، بعد ما كان 85 كان باع 90، كان دروك راه 78 78000. مرحبا بكم. زيد كاين هذا الموديل ثاني ما شاء الله شباب بزاف ثاني، وراه كاين ثاني هذا الموديل. شوف كيفاش داير الله يبارك ما شاء الله. la cocotte راني غير حداها، راني غير حداها. نجو la cocotte، ها هادو بعد ما وريناهم نعاودو نوريهم. راه كاينه في ال clipso، هاي هادي في السيف في ال original، من راهي من 4 لتر demi، السيليت والويليت والديليت راهم disponibles، والسومه شباب بزاف 31 32 33 34 31 32 33 34 معليش. donc هادي راهي disponible. زيد اللي راهم en promotion ثاني ما شاء الله، من الديليت الويليت والديليت والدوزليت راهم disponibles، والسومه شباب بزاف. كيما هادي دارت 940 الف، ها هي هادي 940، 940 الف، ها هي هادي 940 الف. هادي 10 لتر 10 يوترو 940 الف en inox، هذه inox حاجة شباب بزاف. والصغيرة تاع huit litres دارت 850 850 ما شاء الله. زاد ها هادو les modèles كاع راهم سومه واحدة، huit litres 850 وال 10 لتر 940 الف. ها هادو هنايا ما شاء الله راهم كاينين ما شاء الله، الله يبارك. ها هادو même ثاني كاين هاد les modèles اللي فيهم les couscoussiers، ها هادو هنا، هادو يجي la cocotte plus la couscoussière تاعهم. ها هذا شحال دارت؟ 1,700,000، وكاين تاع 1,050,000. ها هادو شوف شباب كي داير الله يبارك. كاين ثاني هذه شحال فيها 10 لتر، هذه 10 لتر، même هذه راه 10 لتر، هذه عريضة وهذه طويلة 10 لتر. ها هو ال prix تاعها شحال كان 1 مليون 200، ها هو هذا شحال ولا مليون و70 الف ما شاء الله. زاد ها كاينه ثاني في السيلامبوز، ثاني la gamme سيلامبوز معروفة في الالومنيوم، حاجة شابه بزاف، راهي disponible ثاني. هاي هذه هنا شحال دايرة؟ 920 الف، 920 mille، 920 mille ما شاء الله. هذه تاع الويلي 920 mille. هاي هذه هنا، هذه في ال original، ها هذه هنا مطبوعة هنايا باش تشوفوها مليح. هاي هنا بلا تشوفوها made in Portugal، هذه original شباب بزاف، ما تخافش عليها كاع. راه كاين ثاني في الحجم الكبير في ال 20 لتر، شوف الشاب الله يبارك، هذه في ال 20 لتر، وكاين ثاني في 11 لتر، وكاين في 15 لتر. 15 لتر دارت 730 الف، في 11 لتر دارت 610 الف، هاي هذه 610 mille، و 15 لتر دارت 730 الف. هاي هذه هنا واه. دوك نروحو نشوفو من هيته. donc نورو les services تاع قهوة حليب، نروحو نشوفوهم. كاين هاد les modèles ثاني كانوا exposition هنايا شابين الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. les terrines، les قصع تاع اللوح راهم disponibles ثاني، كما نضربوا دوره خفيفة هنا برك. يا هذا الله يبارك ما شاء الله، راهم كاينين disponibles ثاني تاع marque فيتنام الله يبارك، حاجة شابه حاجة روعه، راهم disponibles. زيد service قهوة حليب، دوك نروحو ان شاء الله، دوك نروحو يضرب دوري هنا les paniers اللي راهم هنا ثاني حاجة شابه بزاف. السومه ثاني شابه 38، كاين تاع 45، 38، 45، ثاني هادو superposés ثاني ما شاء الله. هادو هنايا داير 85، 85، شباب بزاف ثاني هذا ما شاء الله. هاد superposé ال rideau راه disponible، والله qualité شابه، la qualité اللي فيه شباب بزاف. هذا rideau فيه deux pièces، متر و40 على 2 متر و60، deux pièces ب 500، deux pièces ب 500. راهم كاينين les couleurs، راهم كاينين les couleurs، malheureusement ما راهش باقي بزاف، نقول لها ما راهش باقي بزاف. rideau و cuisine ثاني راه disponible، راه 270 الف، شباب بزاف. هذا فيه متر و40 على 2 مترات و60، متر و40 على 2 مترات و60، شباب بزاف ثاني هذا ما شاء الله. فيه متر و40 على 2 مترات و60، وفيهم les motifs، فيهم les motifs، راه 270 الف. زيد ها كاين ثاني كان هذا هنا les modèles تاع les cache-rideaux تاع الماء، هادو جوج 500 الف، زوج 500 دينار، فيه متر و40 على 2 مترات و60، qualité ما شاء الله والله، الكان والثقال الله يبارك. هذا ماشي هذوك الرهاف ولا هذوك، كان وثقال، qualité ما شاء الله. زيد هم ثاني كاين les voilages، les voilages راهم زوج 350، زوج 350، les dimensions متر و40 على 2 مترات و60، toujours متر و40. ها هو هنايا متر و40 على 2 مترات و60 ما شاء الله، راهم 350، 350. راهم كاينين les couleurs، كاين les motifs، كاين بزاف plusieurs modèles راهم كاينين ما شاء الله. زاد نروحوا par exemple كاين les tringles ثاني، كما هادو les tringles تاعهم ثاني ما شاء الله راهم كاينين وراهم بالسومه، وهادو original، هادو تاع l'importation ما شاء الله، راهم بالسومه ما شاء الله بحول الله. donc كل وحده راه فيها السومه. par exemple شوف كي هاد les motifs شباب بزاف، هاد les motifs la qualité نيشان qualité ما شاء الله. هذا شحال دار؟ ها هو le prix تاعه دار 415، 415. هذا extensible من 1 متر حتى 2 متر 10، من 1 متر حتى 2 متر 10 ما شاء الله. زيد وكاين ثاني تاع double tringle، هذا تاع double tringle راه دار 560 الف ثاني ما شاء الله، هذا double tringle. زيد نروحو نشوفو نوروهم les services à café ما شاء الله، يعطيك الصحة madame. les services à café كاين même les essentiels هادو دخلوا لنا ثاني ما شاء الله، حاجة شابه بزاف، راهم بالسومه، رانا زدنا نقصنا منهم، راهم la pièce 70000، 70000، qualité ما شاء الله، ما تصدى ما والو، ما حالك ما والو، خدم بها حتى تكره كما قال لك، راه 70000، 70000 ما شاء الله. la pièce تدي واش تحب، كاين هاد les modèles، كاين هكذا، كاين راهم كاع la gamme تاع l'essentiel راهي موجوده، même les louches راهم كاينين disponibles، même les louches راهم disponibles. شوف كي دايرة، كاينه ثاني كما في ال noir، كاين في ال argent، كاين في ال noir ثاني ما شاء الله، حاجة شابه بزاف. ال noir ما بقاتناش فيها la louche، malheureusement ما بقاش فيها la louche في ال noir. زيد شفتي مدام service café راهم disponibles ثاني، هادو هما اللي راهم disponibles. كاين كيما هذا دار 695، ايه واه كيما نوريهم، هذا دار 695 الف، كاين هكا دار 750 الف، 750 mille. هذا ديروا لي هذا تاع 695 الف، راه كاين في ال noir، راه كاين في ال noir. وزيد راه كاين ثاني هذا كبير وصغير، هذا يتباع l'ensemble كبير وصغير، ها هو هذا الصغير تاعه. هذا كبير وصغير دار 750، 750 mille. هاد تلقاهم هنا في côté، هذا تلقاهم كيما هكذا. هذا دار 750، 750 mille. نروحوا نشوفوا لهم la promotion اللي درناها اليوم، la promotion اللي راهي كانت اليوم. ها هما هنايا la promotion. les services. هاد les services كاع راهم en promotion، prix شباب بزاف. دوك نقول لكم عليهم شحال. شوف كيفاش دايرين، الله يبارك. ها هو هنا بالك لكم تشوفوا donc هكذا باش تبان لكم. هذا كان يدير شحال كان يدير؟ 620. شحال رديت دروك؟ 680، راه يدير 590. 590، بعد ما كان 680 راه 590، 590. حاجة شابه بزاف. هذا ال service كاين هكذا، هاد les modèles. هادو كاع كانوا يديروا نفسه. هادو كاع كانوا يديروا 900 الف. 690، كاع راهم 660. راهم 675 الف. هاد les modèles كاع راهم 660، 675 mille، واه 675 الف. les modèles شابين بزاف. كاين هذا الموديل، كاين هذا ثانيك ما شاء الله، كاين هذا ثانيك روعه، الله يبارك روعه. هذا ثاني روعه ما شاء الله. هذا راهم 675، 675. وكاين même في ال rose ثانيك ما شاء الله. شوف كيف دايرين هادو، داروا 675 الف. كانوا يديروا 900 الف، 890، راهم 675 الف ما شاء الله. ال service صفر شاف فيه les couleurs. ال service صفر هذاك اللي فيه les couleurs madame، هذاك هو اللي فيه les couleurs. قالنا غير في ال jaune. زيد كاين هاد les modèles ثانيك، هاد les modèles، هاد les modèles. شوف كيف دايرين هادو حطه، الله يبارك ما شاء الله. هادو روعه. لا لا لا، خلي خلي، ماشي ماشي، ها يعني نطلع لهم هذا. ايوا هذا شحال كان يدير؟ 1 مليون 250. شحال رديتها لهم؟ 950. 950، 950. ها ال prix تاعه كان يدير 1 مليون 250، راه 950 ما شاء الله. فيهم les couleurs، فيهم les couleurs وفيهم les modèles. كاين des modèles ثاني وراهم كاين des modèles ثاني واحد اخرين. كاين هاد les modèles وكاين des modèles واحد اخرين ثاني نوريهم لكم. ها هما هادو هنايا، ها هادو ثاني 1 مليون 250، راهم 950، 950. شوف كيفاش دايرين حط، الله يبارك. هادو راهم 950، 950. زيد هاد les chopes samedi ان شاء الله بحول الله غادي يكونوا en promotion. شوف كيفاش دايرين هادو، samedi ان شاء الله غادي يكونوا en promotion. كاع هاد les modèles اللي غادي نوريهم لكم دروك، هادو ثاني تبعوا samedi ان شاء الله بحول الله، ال live تاع samedi، les photos تاع samedi ان شاء الله. ها هادو صحاب les cadeaux، كيما قال لك صحاب les cadeaux d'anniversaire، هادو كاع غادي يكونوا en promotion. كاع اللي يبغي la classe واللي يبغي قهوة بالاناقه مرحبا به. غادي نديروا لكم la promotion هنا ان شاء الله بحول الله في هاد les chopes، parce que les chopes ما شاء الله، les chopes شابين الله يبارك. هما هادو هنا ما يكملوش، الله يبارك، حاجة شابه بزاف. نحلوا غدو لا samedi ان شاء الله، نحلوا باذن الله service café لوميناك و اركوبال. s'il vous plaît ورينا les modèles. دوك نوري لك tout de suite madame. donc هادو ان شاء الله بحول الله غادي يكونوا promotion samedi ان شاء الله. ودوك نقول لكم، دوك ن partager لكم les photos، وان شاء الله غادي يكون كاين في ال live ثاني تاع samedi ان شاء الله. نقول لكم كاع شحال يولوا يديروا هاد les chopes ان شاء الله. هادو chopes اناقة نيشان، شوف كي الله يبارك، هادو اناقة نيشان. زيد les services، اسمح لي، les services لومينا، ها هادو les services café لومينا. كاين داير، كاين هذا راه 256 mille، والصغير داروا 222 mille. هادو اللي راهم disponibles en Arcopal، هادو اللي راهم disponibles en Arcopal. service enfant راه toujours disponible ثاني. service enfant كاين هذا ال motif، كاين هذا في نينجا، وكاين هكذا شباب بزاف ثاني هذا ما شاء الله. هادو راهم 2000 دينار، 200 الف، راهم 200 الف، راهم promotion 200 الف ما شاء الله. هادو كاع راهم 2000 دينار. les chopes راهم disponibles ثانيك، les chopes راهم disponibles. donc هذه هي كيما عاودتونا، الله يخليكم عاودونا، بارطاجونا live، بارطاجونا live كاع الحلقة تاعنا ان شاء الله بحول الله. وغادي تدخل العام، شعبان قرب، شعبان قرب ان شاء الله بحول الله، ان شاء الله يدخل علينا بخير ولهنا ان شاء الله بحول الله. donc بارطاجونا live le maximum باش يطلع لكم كل يوم ال live، كل يوم جديد، يطلع لكم كل يوم جديد ان شاء الله بحول الله. ما تعطوش الحلقة تاعنا. ما عليا غير نخليكم، ان شاء الله نتلاقوا السبت ان شاء الله بحول الله في حلقة جديده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عطله نهاية الاسبوع سعيدة جميعا ان شاء الله بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.